أي client هلا بيقول بدك بنت حلوة اتصل بناتاليز ايجنسي تعملي opération لصدري. تمام بليك لحق الدخان ووصل للنار اللي ولعت فيها ناتالي فضل الله بهالحلقة. دومينيك منحدرة ونادين الراسي منحدرة. أي مثلا ناتالي فضل الله رح يصير اسمك نظيف. باختصار انت بنت البلاي بوي. wow. بلا كترة حكي. كم رجال كبيتي مي سخنة عليه؟ بدك سبك يعني تنبسطي؟ حلقة نارية من بلا تشفير، الأربعاء 9:30 المساء على الجديد.